ماربل كيك او كيكة التايجر من الكيكات السهلة والبسيطة اللي احنا ممكن نجربها ونعملها في البيت، لان طريقتها سهلة والمقادير بتاعتها بسيطة، والكيكة نفسها بتطلع هشة وطرية وطعمها خطير. اول حاجة في الخلاط هضيف 3 بيضات، وهضيف عليهم معلقة صغيرة من الفانيليا، وهضيف عليهم 1.25 كوباية من السكر الابيض. هضربهم في الخلاط مع بعض الاول على اعلى سرعة لحد لما السكر يدوب، وبعد كده هضيف عليهم 1.25 كوباية من الزيت، وهضيف 1 كوباية من اللبن. هضيف كمان معلقة كبيرة من الخل، وهضربهم في الخلاط مع بعض على اعلى سرعة لمدة 5 دقايق. وبعد كده في طبق تاني هنخل 2.5 كوباية من الدقيق، وهضيف عليهم معلقة كبيرة من البيكنج باودر ورشة من الملح. دي كده كل المكونات الجافة، هقلبهم مع بعض بالمضرب، وبعد كده تدريجي هضيف عليهم الخليط اللي ضربناه في الخلاط في الاول، وهقلبهم مع بعض لحد ما يبقى عندي القوام بالشكل ده، مش خفيف ومش تقيل، قوام متوسط. بعد كده هقسم الخليط ده على جزئين، هضيف نص في طبق والنص التاني هضيف عليه 2 معلقة كبار من الكاكاو و2 معلقة كبار من اللبن، وهقلبهم مع بعض عشان يبقى عندي نص خليط سادة ونص بالشوكولاتة. بعد كده هجيب اي قالب كيك او صينيه مقاس 24 او 26، وهبطنها بالزيت والدقيق، وبعد كده هبدا ان انا اضيف جزء من الخليط ده وجزء من الخليط ده لحد ما اخلص كل الكميه بالشكل ده. بعد لما اخلص كل الكميه بالشكل ده هجيب عصايه شيش طاووق، وهبدا اعمل الحركه دي على الوش كده، وبعد كده هدخلها فرن سخن على درجه حراره 180 في الرف اللي في النص. بتاخد في الفرن حوالي من 40 ل 45 دقيقه، واول لما اتاكد خلاص ان هي استوت بطلعها من الفرن واغطيها واسيبها لحد لما تبرد خالص. اول لما تبرد خرجوها من القالب وقطعوها، طعمها بيطلع خطير وكمان شكلها بيطلع حلو قوي. جربوا الطريقه دي، سهله وبسيطه وطعمها تحفه، جربوها، متاكده ان هي هتعجبكم، وبألف هنا.